بشار الاسد انت شو في لك بالمملكة العربية السعودية؟ بشار الاسد انت شو اخذك على المملكة العربية السعودية؟ بشار الاسد المملكة العربية السعودية ارض الطهارة والاشراف، ما بيفوتها واحد مجرم خنزير ارهابي سفاح دكتاتوري مثلك مولود من رحم اسرائيلي. انت نجست ارض الطهارة، نجست المملكة العربية السعودية. بشار الاسد المجرم السفاح الارهابي الخنزير طلع برا المملكة. انا مواطنه لبنانية مولودة بالمملكة العربية السعودية، مولودة بجده. بخاف على نعال جدي جلاله الملك سلمان احسن ما يتوسخ بشنب الاسد. بخاف على نعال خالي سمو الامير محمد بن سلمان احلى ما تعضه بانيابك يلي مزروعين بنعل حذائي. المجرم بشار الاسد اطلع برا المملكة العربية السعودية، واحد قواد مثلك ما بيدخل ارض الطهارة والاشراف. شو اخذ مرتك يعني تروح تصدرها تعيرها هنيك لرجال الخليج العربي ورجال السعوديين؟ حبيبي مرتك امبارح كانت مصاحبه ابن المئاتي، يعني مرتك ما بيمشي حالها بالسعودية. اطلع برا يا خنزير يا قواد، انت غير مرحب فيك بارض الطهارة والاشراف. اللي مثلك ما بيقعدوا بمؤتمر القمه، اللي مثلك بشار الاسد انت وابوك حافظ المجرم تندفوا منه بقلب مزبلة التاريخ. من 11 سنة انت ما غيرت شيء، بس كبت براميل نار وقتلت شعبك السوري، قتلت السوريين ويتمت الاطفال وشردت العالم من دولة لدولة. انت اللي مثلك بشار الاسد لازم ينجز بقلب السجن، يتذوب بالاسيد يا قواد يا ابو قرون. اطلع برا بشار الاسد، اطلع برا المملكة العربية السعودية. ولك الف تحية من لبنان لسمو امير قطر الامير تميم ابن للشيخه موزة. شافك بدك تفوت تحكي وانسحب. الف تحية للامير تميم. شكرا قطر انك انت ما قبلتي تسمعي كلمة المجرم السفاح الارهابي الدكتاتوري بشار الاسد. لك بتقتل شعبك، ترجع بتروح بتقول انك انت بدك تعمل مؤتمر، ما انت مجرم حرب. اطلع برا من قاهرة الاسد. سماره الحريري بقول لك اخلي ارض المملكة العربية السعودية، ما تنجس السعودية. نعال جدي الملك سلمان تاج على راسك بشار اسد، وبقبر بيك حافظ اسد. اطلع برا المملكة يا قواد.